السلام عليكم سيداتي سادتي، اليوم لدينا مقابلة بين شخصين أثار الجدل في الأيام الأخيرة، فلينضم لناس البرني واون المعتوه فطار رمضان 21. طبعا صارت برشا أحداث كوميدية بينكما، واليوم باش نعطيكم لمحة منها. زبو زبو، ينعم بوك وبو تراب نتاع دين والديك. لا لا، أهههه. A few moments later. يا الزبا يا الزبا، حطمني قطعة قطعة. بعد الإمعان في الفيديو شنوريكم. juste نحب نطرح حاجة بركة مادام سالتي على الموضوع ذا، موضوع اللي يفطروا في رمضان. شبيكم مركزين معاهم برشا؟ بالله ما يسالش قل لي شبيكم مركزين معاهم برشا؟ فما عباد تحب تفطر، نسمع في عباد خويا عندو باش يجبد سلاح ويضرب، ممكن نلقى نحرق ونعمل، خلي عباد تفطر خويا. فما انسان يحب يفطر، انا واحد من الناس نحب نفطر، راكم تفرجوا فيا. ورم امك القحبه، ينعم بوك وبو تراب نتاع دين والديك. الله لا ترحم لك فيا، والله فجعت زبي. وصلنا لنهاية المقابلة، إلى إلقاء.